Hello, cache examen. Salam alaikum. Alors, pour les personnes les غربة بزورة على بالي بلي كيدخلوا après les vacances يزيدوا شوية bah les يجوزوا les examens. وانا j'ai hésité à faire cette vidéo pour faire cette vidéo bah je dis والله غنديرها بالي كاينين عباد حابين يعرفوا كيفاش يريفيزيو ولا كيفاش يقراو كيفاش يطلعوا موديول كيفاش يطلعوا السمات ديالهم ولا tout simplement كيفاه يخبشوا. Alors, l'idée principale c'est que je commence toujours par ça. الحوس نفهم c'est quoi au fait كيما يقول لك فهم السؤال نصف الجواب. Je comprends quoi? Je comprends que l'examen c'est quoi? C'est une observation attentive et minutieuse. هذا signification الأولى ولا sens الأول ولا définition الأولى. Sens deuxième c'est une épreuve que subit un candidat. بمعنى si j'arrive à comprendre ça je comprends c'est quoi un examen وبلي qu'en vérité ما يخلعنيش. mais علاه ما يخلعنيش باسكو موديول ولا درس ولا تي بي ولا بو امبورط راح نجوز فيه اكزامان راح يطيح لي واش قريت شي حاجه واحده اخرى. اذا تقرا على الكوزينه تحرك على الكوزينه، اذا تقرا على اون سوليوشن جو سي با تحطك على هاد لا سوليوشن اكس، اذا تقرا على اون سوليوشن اورانج حطح لك على اون سوليوشن اورانج. بالك سي سا شونج سا فا ايتر اون سوليوشن جون. l'idée هنايا سيكو حطح لك عفسه قريتها ماشي عفسه خلاف. دونك سي با بوسيبل البنادم ما يقدرش يجيب فيها اباغ اذا ما قراش فوالا اباغ اذا ما خبش. دونك هنا ليدي سيكو علاش كاين عباد قادرين يطلعوا ويجيبوا علاش كاين عباد لا لا. اي لو سونس الاول ça répond à tout au fait, c'est observer attentivement et minutieusement en plus. هنايا الدوزيام سي اون épreuve تسمى انا نقرا d'une façon très attentive très minutieuse ومن بعد ندوز واحد ليكزامان في واحد الموديول وهذا ما كان ونجي فيه بطريقه معينه. هاد الطريقه معينه احنا في الجزائر نعطولها التخباش، تسمى اللي يقرا مليح اللي يجيب الموديول اللي يطلع سمي يسموه الخباش. هاد السيد الخباش نديرو كونيسونس معاه لانه كنعرفوه بلي هذاك البنادم كيما حنا كيما هو كابابل يخرج كتر منا يحوس كتر منا الى ديفيرس شوز ولا يفي ديفيرس اكتيفيتي. بنادم اكتيف في حياته ماشي قرايه للدار جو سي با يدير سبور يدير فورماسيون يدير 36000 شوز مي كومين خباش علاش on sait pas. Et là la question qui se pose une réponse elle est simple. En fait la réponse à cette question c'est que الخباش عبد كيما نتوما ok. الخباش عبد كيما نتوما كابابل il fait plus de choses que vous, il a plus de responsabilités خدام عنده اكتيفيتي فورماسيون دير سبور اتسيتيرا اتسيتيرا. وشنو كيقرا يجيب وعلاش لي باز اللي كنعرفوهم سي كو جو دو اسيستي او كور. واش قلنا observer attentivement. J'insiste au cours علاش j'insiste sur ça parce que quand j'insiste au cours je ne perds pas du temps. عندي ساعة ونص انا بون جو مو ريفير انا وين قريت بزوار عندنا ساعه ونص تاع كور. ساعه ونص تاع الكور عندي لو كور ديالي جو برون دي نوت فيها وتماك جو بوز دي كيستيون. دونك quand je prends des notes comme si je suis en quelque sorte directement تفكر واحد البروف كان يقول لنا il faut viser avant de réviser. هنا comme si je suis en train de viser parce que quand je prends des notes راني نتبع وراني نفهم en même temps بعد تجيني كيستيون تمتم. donc je suis en train de m'exercer au fait. معليش نسقسيك تسقسي لونسينيون تاعك يجاوبك تماك. دونك ديجا يجوك دي كيستيون في راسك وتبوزيهم quand j'insiste au cours. Ce qui fait que déjà عندي الكور ما نبداش نحوس اغوش دروات ندبر كوريتو سي دو طون بيردو. وتما الكور ديالي واجد راه مكتوب وعندي لي نوت ديالي. من بعد كي نروح للدار ولا نهار نروح نريفيزي ولا نروح ندير دي فيش دو سانتاز ولا فيش دو تك دي اورغانيغرام ولا دي ريزومي. كاين اللي يديرو كاين اللي ما يديروش. كاين يحكم الكاري تاعو il surligne يحكم هذاك لي سورلينيور يحكم لي كريون دو كولور يحكم كلش ويريفيزي هكاك. donc déjà là j'ai visé mon cours. maintenant quand je révise c'est plus facile parce que عندي الكور تاعي puisque j'ai assisté عندي واحد لا بريز دو نوت اللي كنت نديرها وتما جي بوزي دي كيستيون يعني زادوا فهموني مفاهيم اخرى ومن بعد تجيني سهله. ومن بعد مليحه encore donc quand j'étudie en groupe كاين اللي يحبوا يقراو en groupe كاين اللي لا. un truc
par rapport à étudier en groupe. C'est كي انا نقرا في الجروب ما نروحش نفيزي لتماك، تما ما نروحش نكتشفوا الدرس، تما نعاود ندير دي زيكزارسيس ان جروب. حنايا كنا جفا ماستر كنا نقراو في طابله تاع 10 عباد 11 نعم 12 نعم نحدو دي زيكزارسيس. كنا قرينا زعما لي كور في الدار بعد نروحو نسيكزيرس. خاوه ما عرفتش كيسيون دو كيفاش حديتها وهي رايحه هكا. دونك ça va créer un certain débat كل واحد يفهم واش فهم يقول tu as raison مي ماشي في هاد لو كا ايتترا. دونك كاين يحب يقرا اون جروب، كاين انا بيرسونيل كنت نحب نقرا في جروب باسكو كاين واحد لا موتيفاسيون تماك. مي اتونسيون لازم تكون tu as révisé وتروح tu t'exerces avec eux. Très bien, ça c'est les bases. Donc assister aux cours, prendre des notes, faire des fiches, réviser ses cours, étudier en groupe et s'exercer. Donc هادي شغل gagne encore plus que ça, mais ça c'est indispensable, surtout les deux premières. Assister au cours et poser des questions. العفسة اللي جست موراها après les bases. الخباش دوك شنا لحقنا الخباش اللي هو بنادم كيما نتوما. كما تلقى الخباش ما ياسيس مام با الكور مي يسي سورغانيزي. تلقاه بالك عنده طابلة وكرسي في الدار ستيلو ورقة وخباش. كاين لا ديفيرونس سي كي سي سورغانيزي. اذا هما غاشي في الدار باغ اكزومبل باسكو هاد العفايس نعرفهم بزاف شغل تسمعهم بزاف وحبيت نقول بليك هاد العراقيل ما هي الا عراقيل في راسك فقط. يعني الواحد يسورغانيز قال دارهم يرقدوا على 2 تاع الصباح اوكي 2 تاع الصباح انا نكون نرقد ديجا جو مو لافي 2 heures du matin et je commence à travailler. Je sais que à ce moment-là حتى واحد ما يديرونجيني. اوكي je ne peux pas نسي نضرب je sais pas une salle de lecture في الحومه. كاين عندهم دي salle de lecture في الحومه، كاين دي بيبليوتيك قدام الدار ولا في الفيلاج هذاك اللي قدامهم شغل. كاين توجور اون سوليوشن. الحل من المحال كيما يقول لك يا توجور اون سوليوشن il faut juste la chercher. وعلاه جو لا شيرش باسكو جو فو نخبش tout simplement باسكو الخباش هذاك il est tout simplement une personne X ou Y comme moi. Passer à l'action. Deuxième point, passer à l'action. Don't think about it. Just do it. Donc ما نقولش ومن بعد على 5 نروح نقرا. اوكي بون بروغرام هذا عندك بروغرام اوكي يعني نهضر عباد غدوه نبدا نقرا. جا السمانه الاولى السمانه الجايه نبدا نقرا. جا 3 ايام تاع السمانه الدوزيام غدوه نبدا نقرا. نو faut que je passe à l'action. Je décide maintenant de commencer à travailler, à étudier. نقعد نقرا وجيتودي. انا بيرسونيلمون كي كنت نعجز باسكو سي تو تافي نورمال العباد كاع يعجزوا وندير في بالي بلي كاع العباد ils sont dans la même situation que moi. انا هذه حسيتها بالك جو فير اون فيديو كونسيرنون ريفيزيون تاع الكونكور تاع الدكتوراه مي جو سافي كو كاع العباد اللي حيجوزوا معايا هذاك الكونكور راهم يحسوا كيما انا حسيت باسكو في الكونكور سي قضيه كلاسمون سي با قضيه نطلع العام ولا نجيب 10 سي لو ميور كي برون هذيك لا بلاص qui aura هذاك لو كونكور qui va réussir. Bref, donc ندير في بالي ما نخممش في العباد باسكو العباد كاع راهم في لا ميم سيتوياسيون كو موا. دونك جو باس على لاكسيون. واش قدور عثماني لا ريفيزي تيرميني الموديول معليش هو تيرميني هذاك الموديول انا تيرميني هذا الموديول. chacun يترافاي à son propre rythme. donc je passe à l'action كيفاه نحسب 10 9 8 انا هكذا كي نبدا نطلع نحبط دوكا راني حابه نقرا اوكي 10 9 نحكم entre 10 et 0 je commence à travailler. نحط ورقه ستيلو والموديول تاعي جو كومونس ا ترافاي. سو كونسونطري باي باي لي ريزو سوسيو مشتتات كاع باي باي. تلفزيون طفي، يوتيوب نحي ديجا واش راكو ديروا هنا في اليوتيوب واسمو انستغرام نحي سي تو نيمبورط كوا اون بلوس. ستوري ديالك في وقتك وحدي في سبيل في القهوه هو كيرز. يعني العباد اليوم يديروا في لي ستوري ما فهمتش لي ستوري تاعهم. نحي كاع المشتتات ونقعد انا نقرا سور فيسبوك نقرا سور انستغرام نتيليشارجي كاع واش نزهق ونقعد نقرا. نحي كاع لي نوتيفيكاسيون نحط التليفون تاعي سيلونسيو ونقعد نقرا. جو مينيميز لي ديكا. انا هذا البرانسيب ديالي je l'ai un peu formulé je minimise les dégâts mais انا كي كنت نقرا je me rappelle زعما موديول ما نحبوش موديول غراف ما نحبوش نقول بون زي سهله وين لحقتي دبري راسك المهم قعدي تقراي. نقعد نقرا وين لحقت جو مون فيش. وكانت تسلكني بزاف زعما سورتو هذه بور لي موديول اللي ما كنتش نحبهم وين نقعد نقرا فوالا وين لحقت من بعد جو مو روبوز. هذه جو مو روبوزي كيفاش سو روبوزي
هادي je l'ai utilisé تانيك في الدكتوراه. c'est que je n'avais pas le temps. خلاص ما بقاليش بزاف، كانت une semaine. alors même pour se reposer c'était un peu difficile. تقرا حتى 2 تاع الصباح 3 تاع الصباح حيتو مي لازم ترقد وتعاود تنوض الصباح بكري كاع، ولا ترقد على 10 تاع الليل وتنوض على 4 تاع الصباح. كل واحد وكيفاش، كل واحد كيفاش يسو بروغرام. دونك j'avais toujours 10 minutes de repos. je me rappelle j'étais grave fatiguée نايض على 4 تاع الصباح. je me dis معليش راني جايه على utiliser Pomodoro نقرا pendant 50 minutes عندي 10 minutes de repos. je me reposais ندير minute هذيك 10 minutes ومن بعد après 10 minutes je me lève et c'était un repos efficace. علاش كنت نحط راسي je me relaxais ونعاود نوض نعاود نقرا. كنت اوسي نقرا بستادي ويز مي. كاين واحد الزوم، على بالي كاع تعرفوا لي زوم، سي اون ريونيون كاع لي ستوديون دو موند يدخلوا يقراو كاع كيف. ولا كاين اوسي في الديسكورد كاين سي دي سال سي دي سال ما تقدرش تهضر فيهم، تشوف برك عبادهم يقراو، على بالك هذوك العبادهم يقراو. ولا ستادي ويز مي سي سور يوتيوب بوندون يدير لك تكنيك بومودورو. كاين اللي شينوا يديروا 9 سوايع 8 سوايع. او ماي جاد انا جامي درتها. انا بيرسونيلمون كنت ندير بالربعه 5 سوايع من بعد جو مي روبوزي. هذاك الروبو زعما الكبير. دونك مينيموم جو مو كونسونطر pendant 4 heures ندير بومودورو، ندير ستادي ويز مي، ندير لي زيكوتور. اللي حاب يقرا لي زيكوتور انا بيرسونيلمون كنت نحب نقرا لي زيكوتور. مازالني كي نخدم لي زيكوتور نخدم نسمع نسيت اسمه رين ساوند هكذا تاع شتا كي تكون طيح اي سا ريلاكس. بون يفو سافوار كي نقعد نقرا صح سي ديفيسيل. وقتاش لي 10 بروميير مينوت حتى ما كان. جو في مو ميتر تاني تحت واحد لو سيت تاع بومودورو يحسب لكم 25 مينوت. ابري فو بوفي الفير وحدكم. عندي 50 مينوت نقرا فيه، عندي 4 fois 50 مينوت. ومن بعد جو باس ا اوتر شوز، ندير نروح ناكل باغ اكزومبل، ندير في بالي طناش نكمل القرايه. ومن بعد جو مو روبوز، واحد يروح يصلي منا الزوج يعاود يولي، ولا يدير الزوج اون بتيت سيست ويعاود يولي زعما 3 تانيك بومودورو تاع 5 heures. Donc minimum ندير في بالي بلي 4 heures par jour. Révision ça suffit largement. La difficulté c'est juste au début, c'est juste le passage تاع l'action. Donc هذيك ما تخلوش نفسكم هكذا لو ديزير تاعكم بليزير دو هكا نقعد ولا نتفرج ولا يغلبكم من بعد. دونك سلايد لي من بعد اللي هو علاش نخبش. علاش نخبز surtout je sais pas pour les autres mais les étudiants تاع باب زوار c'est كاين لكم 15 jours après je me repose نروح نهوس نروح ندير une activité sportive نروح surtout ندير فيهم لي ستاج. تقول لي انا وقتاش ندير لي ستاج نديرهم كي يكونوا الاخرين ندوزو اتراباج. وقتاش بالك نخرج نحوس نروح ندير اكتيفيتي ما باليش ندير عفسه بالك راح نخدم اوسي. واحد يروح يخدم في هذوك لي 15 جور يدبر مصروفه باغ اكزومبل تاع السيمستر اللي جا في لي 15 جور. دونك جو مو بيرمي دو مو روبوزي دو مو ريلاكسي وكاينه ساتيسفاكسيون كو كاين هذاك لو ديزير لو بليزير تاع المشتتات اللي يدوروا بيك نحيتهم. tu étais fort plus fort parce que c'est quoi, c'est juste un instant de plaisir sur une vie par la suite, sur ton futur. نروح نكونيكتي نشوف ستوري تاع قدور وعثمان and then ومن بعد كي شفت ستوري تاع قدور وعثمان بعد ما طلعت السمت تاعك un autre truc. كاين بزاف عباد يديروا في بالهم يقولوا بون انا نقرا في الغاتراباج ما نقراش في l'examen ما نخدمش في l'examen. C'est tout à fait normal parce que ما قريتش avant l'examen قريت la veille et là le cerveau a besoin d'un temps d'assimilation. voilà باش يستوعب. bref على بالي هدرت بزاف mais j'ai donné le maximum. Donc, si vous avez des techniques des questions à poser ou là you can put bon تخرجكم هيا شيش ديروها شيش. pour les personnes chiches vous allez avoir tous vos semestres بإذن الله. سلام.